السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير كتير. معاكم اسرار المطبخ مع جنى. رجعت لكم النهارده في فيديو جديد وفيديو في منتهى الجمال. طبعا دلوقتي بقى عشان نشتري تورتايه بالحجم اللي حضراتكم شايفينه ده هنشتريها بكام؟ فوق ال 200 وشويه و300 و400 جنيه. اسعار التورت بقت حاجه كده مش معقوله. طب وعلى ايه؟ النهارده بقى هنعمل مع بعض التورتايه دي من غير اي تكلفه نهائيا. تكلفتها بسيطه جدا جدا جدا. واللي يميز تورتتي الجميله دي النهارده عاملاها النهارده من غير ولا ادوات كتير ولا الكلام ده كله خالص. وهتشوفوا كل ده معايا النهارده في الفيديو. والله يا بنات هيطلع معاكم السبونج ناجح جدا جدا جدا. وهنزينها التزيين البسيط دوت زي ما حضراتكم شايفين بطريقه سهله وبسيطه ومفيش اسهل من كده. وان شاء الله لما تجربوها ان شاء الله هتبطلوا كده تشتروا التورته من بره خالص. بجد كان طعمها في منتهى الجمال وجميله جدا جدا. وهنعملها بخطوات سهله وبسيطه جدا جدا جدا. فضلا بقى وليس امرا قبل ما نخش نشوف الفيديو، لايك، اشتراك وتفعيل جرس عشان يوصل لكم كل فيديوهات الجديده اللي بنزلها. يلا بينا بقى نخش نشوف وصفه النهارده ايه على طول. وفي البدايه حبايبي نقول بسم الله ونصلي بينا على الرسول ونخش على مكوناتنا على طول. اول حاجه بقى يا جماعه عندك ايه؟ عجان ماشي، عندك المضرب الصغنن اليدوي برده ماشي، تمام متفقين. هنا بقى اهو يا بنات انا النهارده مش هستخدم العجان الكبير الصراحه، ما طلعتوش، هستخدم ايه؟ المضرب الصغنن بتاعي، تمام. وبعد كده ضفت هنا نص كيلو من الاسبونج الشوكولاته بتجاب من عند مستلزمات الحلويات. هضيف عليه ايه بقى؟ بصي يا ست الكل، معايا هنا 5 بيضات بدرجة حرارة المطبخ. لو البيض بتاعك كبير حطي 5 زي كده، لو البيض بتاعك صغير حطي 6 بيضات، تمام. وحطيت كمان الفانيليا. وهضيف ايه بقى كمان دلوقتي؟ هضيف معلقه صغيره كده من محسن الكيك. بجد محسن الكيك مع الاسبونج بيخلي بقى الكيكه نفسها بتطلع هشه وجميله يا بنات، والله تحفه، تمام. وبعد كده دلوقتي هحط هنا ايه بقى؟ هحط معلقه خل كبيره. ليه يا ام جانا حطيت الخل؟ لان الخل ده ما بيخليش ريحه اي زفاره في التورتايه بتاعتي او في الكيكه اللي انا هعملها. وضفت كمان نص كوبايه من الميه تكون يا جماعه كده ميه فلتر، مش ميه ساقعه ولا حاجه، تمام. نص كوبايه بس. هبدا بقى اضرب كويس جدا جدا. اضربي كده من 4 ل5 دقايق، تمام، لحد لما يعمل معاكي فوم كتير بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. دلوقتي بقى احنا ما عندناش الصينيه بتاعه التورته، هنقف؟ لا مش هنقف. جيب صينيه زي كده وجبت ايه؟ ورق الزبده. قطعت ورق الزبده كده في ارضيه الصينيه على حجم الصينيه بتاعتي. وبرده كده حطيت من الاطراف الصينيه زي ما حضراتكم شايفين برده ورق الزبده عشان لما تيجي ترتفع ما تبوظش الدنيا وتطلع بره الصينيه. بجد الخطوه دي لو ما عندكيش صينيه التورته زي اعمليها كده. هوزع بقى يا جماعه الخليط بتاع الكيك بتاعي بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده. وبعد ما توزعيه في الصينيه ابداي بقى ايه؟ على الرخامه كده دبتين كده بسيطه خالص عشان كل الكيكه تتساوى معانا في الصينيه بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. ودلوقتي بقى ادخله على فرن سابق التسخين. درجه حراره قد ايه يا ام جنى؟ 180 رف وسط، تمام. هتاخد معاكي قد ايه بقى؟ من 20 ل 25 دقيقه بالظبط. وبعد كده يا جماعه ما تطلعوش اول ما تستوي، تختبريها طبعا بخله، طبعا ما طلعش فيها عجينه يبقى كده استوت، تمام. طبعا يا بنات اي كيكه تخبزيها خليها بصي استوت، تقفلي الفرن وخليها تاخد درجه حراره الفرن، ما تطلعهاش على طول، خليها جوه الفرن كده 5 دقايق وبعد كده طلعيها على طول. سبتها بقى بردت، عايزه تعمليها قبلها بليله وتزوقيها تاني يوم براحتك خالص، بس انا الصراحه سبتها لما بردت خالص لان انا كنت مستعجله وعايزه اخلصها، تمام. بعد بقى ما بردت وسبتها بردت خالص، طبعا انت تسيبيها تبرد وبعد كده غطيها وتاني يوم ايه؟ اشتغلي بيها. وبعد كده دلوقتي بقى اهو شلت ورق الزبده في منتهى السهوله زي ما حضراتكم شايفين كده. ايه رايكم بقى؟ طريقه الاسبونج سهله وبسيطه ازاي؟ بجد الاسبونج الجاهز ده اختراع يا بنات، بصي بينجز معاكي. انا طبعا ما سبتهاش باتت لتاني يوم عشان زي ما قلت لكم انا كنت مستعجله وعايزه اخلص التورتيه دي في نفس اليوم. المهم بقى قبل ما نقطع يا ست البنات لازم زي ما حضراتكم شايفين كده انا بقول لكم لازم تبقى بارده خالص. ودلوقتي بقى انا هقطع وش الكيك ده. الوش ده بيبقى زفاره البيت يا بنات، لازم يشال، تمام. دلوقتي بقى جبت القطاعه كده بتاعت الجاتوه او بتاعت التورته. القطاعه دي في منتهى الجمال ومش غاليه خالص وبرده بتتباع عند مستلزمات الحلويات. وهبدا بقى اقطع هنا رقات بقى ايه الكيكايه بتاعتي. بسم الله ما شاء الله، شايفين الاسبونج ناجح جدا جدا.
وبقى ايه جميل وطري، وكان طعمها والله كان طعمها تحفه. شايفين بسم الله ما شاء الله، طري جدا وجميل وهش وحلو جدا جدا. انا هنا بقى قطعتها 3 طبقات، عايزه تقطعيها 4 على فكره، كانت تتقطع معايا 4 بس انا محبتش 4 طبقات لان انا ما كنتش عايزاها تبقى عاليه قوي. تمام. وبكده يا بنات اكون قطعتها 3 طبقات بس. بسم الله ما شاء الله الاسبونج طالع معايا بقى هاشش وجميل جدا. شايفين هوريكم بقى الجمال والطعامه، طري جدا وجميل بجد. طريقه الاسبونج ديت ناجحه 100%، جربوها وعلى ضمانتم مجانا. شايفين شكل الاسبونج طالع روعه بجد، روعه. والطعم يا جماعه كان بصوا ما اقولكوش، مش هتصدقوا لما تجربوا بنفسكم. ودلوقتي بقى نسيب بقى الكيك بتاعنا ده كده على جنب، ونبدا دلوقتي نجهز الكريمه بتاعتنا. ودلوقتي يا بنات هنجهز بقى مع بعض الكريمه الخطيره. ما عندناش سكر بودر، مفيش اي مشاكل خالص، زي ما قلت لك مفيش حاجه هتقف في وشنا، مفيش اي مشاكل. دلوقتي ضفت 3 معالق من السكر حبيبات، وضفت عليهم 2 كوبايتين من الميه، تكون كده ميه متلجه. حابه تضربي الكريمه بتاعتك بميه، حابه تضربيها بحليب، مفيش اي مشاكل خالص. وضفت كمان 2 كوبايتين كبار من الكريم الجانتيه الخام. تمام. وضفت كمان يا جماعه نص كوبايه من الباستر كريم، معلقتين برضو من الكريمه اللباني كان عندي البودر، مش عندك مفيش اي مشاكل خالص. تمام. وبعد كده يا جماعه بقى عشان انا عايزه الكريمه بتاعتي تبقى شوكولاته، ضفت برضو معلقه ونص كده من الكاكاو الخام، برضو كاكاو الاسباني. تمام. هبدا بقى اضرب الكريمه بتاعتي كويس جدا جدا لحد لما يزداد حجمها. تمام. برضو هعمل هنا تكايه جميله جدا اثناء ضرب الكريمه. زي ما حضراتكم شايفين ضفت شويه كده من جناش الشوكولاته اللي انا مجهزاه، وهبدا برضو اضرب كويس جدا جدا لحد لما الكريمه تتماسك معايا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده. طعم الكريمه دي كان في منتهى الجمال. دلوقتي بقى قلبت الصينيه كده على ظهرها زي ما حضراتكم شايفين، عشان انا برضو مش عندي الستاند اللي هو ايه بتاع التورت، مفيش اي مشاكل، احنا ايه بنتصرف. وبعد كده حطيت بقى اهو يا بنات القاعده بتاعه التورته، اهم شيء ادهنيها كده سنه من الكريمه عشان تثبت معاكي الكيك بتاعك. معايا هنا نص كوبايه من الحليب، حطيت عليها نسكويك وسنه فانيليا. تمام يا بنات، ما عندكيش نسكويك حطي ايه كاكاو، وحلي برضو الحليب بتاعك. وبعد كده شربت بقى الكيكايه بتاعتي بالحليب كويس جدا جدا. وبعد كده حطيت بقى كميه من الكريمه، ووزعت الكريمه، ووزعيها بقى براحتك خالص وعلى مهلك. ما عندكيش سكرابر مفيش اي مشاكل خالص، هتعملي كده زي ام جنى. معايا هنا الاسبتيوله بتاعتي وبدات اوزع وعملت كل حاجه بيها، عشان ما عنديش السكرابر اللي هو ايه بيساوي التورته. مش هنقف على حاجه زي ما احنا متفقين، وزي ما قلت لكم اللي يميز تورتتي النهارده اللي احنا مش هنستخدم لها ادوات كتير. برضو في الطبقه الثانيه وزعت يا جماعه، خلينا بقى في الموضوع. برضو في الطبقه الثانيه كده وزعت الحليب، وبعد كده حطيت برضو كميه من الكريمه، وبدات برضو وزعتها وعلى مهلك خالص. وايه وزعي الكريمه، مش ورانا حاجه. وبعد كده يا جماعه برضو في اخر طبقه نفس الموضوع، برضو سقيتها بالحليب، وبعد كده وزعت الكريمه. دلوقتي بقى انا بعمل ايه، هجلس بقى الكيكايه كلها، اغطيها كلها بالكريمه، وزي ما قلت لك وعلى مهلك خالص وبالراحه خالص، لحد لما سوت معايا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده. سويتها كلها كده بالشكل ده وغطيتها كلها بالكريمه. دخليها بقى التلاجة كده قيمه بقى ايه ربع ساعه كده ولا حاجه، عشان الكريمه تمسك نفسها شويه. وبعد كده طلعيها بقى وزوقيها بقى حسب الرغبه. انا هنا بقى عملت يا بنات وردات برضو بالكريم الجانتيه زي ما حضراتكم شايفين. ودلوقتي بقى برضو من الجناب كده وزعت شوكولاته، ودلوقتي بقى صبيت في النص كده جناش الشوكولاته بتاعي كله. بسم الله اللهم بارك. انا هنا بقى الشوكولاته مسيحاها على بخار مائي. تمام يا جماعه. وبعد كده ضفت لها كده نص كوبايه من الحليب. تمام. وبعد كده قلبتها وعملت احلى جناش شوكولاته. وبعد كده برضو كان عندي شويه كده من الشوكليت شيبس، وعندي شويه من النجوم زي ما حضراتكم شايفين، وكان عندي برضو كام واحده كده من الكريسبي الشوكولاته ضفتها برضو. بسم الله ما شاء الله. ما عندكيش اي حاجه من الحاجات دي كلها، حطي كده الجناش بتاعك في نص التورتيه وخلاص على كده. وزي ما حضراتكم شايفين طلعت بسيطه خالص. طبعا انا مش محترفه جدا في التورت، بس ادينا بنتعلم. تمام. المهم يعني طلعت جميله زي ما حضراتكم شايفين. برضو وزعت الشوكولاته على الجنب كده بالمعلقه، برضو وانت واقفه وزعي الشوكولاته سنه من الجناب. وبرضو حطيت شويه من النجوم كده من جناب التورته بتاعتي. بسم الله ما شاء الله ادت شكل جميل. وكان عندي النجوم دي برضو طعمها حلو قوي، برضو بتتباع عند مستلزمات الحلويات على حبه برضو شوكليت شيبس كده، وزعتهم كده على وش التورته. بسم الله اللهم بارك. ايه رايكم بقى؟
بالله عليكم ايه رايكم بقى؟ الفيديو ده بقى يستاهل كام لايك منكم؟ جميله وسهله جدا، ما خدتش معانا ولا وقت ولا مجهود خالص، وزي ما قلت لك انا عملتها في نفس اليوم. انت طبعا حابه ايه تعمليها قبلها وتاني يوم تزوقيها، مفيش اي مشاكل خالص. الطعم يا جماعه اقسم بالله بصوا روعه، كل اللي دقه كده بسم الله اللهم بارك عجبتهم جدا جدا. وزي ما قلت لك اضافه معلقه الخل ما بيخليش للتورته اي ريحه زفاره من البيت، بجد كانت في منتهى الجمال. وبكده حبايبي يكون فيديو النهارده خلص. لو عجبكم بقى فيديو النهارده فضلا وليس امرا لايك، اشتراك، تفعيل جرس عشان يوصل لكم كل وصفاتي الجديده اللي بنزلها. اشوفكم ان شاء الله في وصفه جديده سهله وبسيطه وعلى قد الايد. سلام.